اكثر شيء بما نطهر. فشكرا جزيلا. والله ايش فائده التبهيره اذا كان الدجاج ما استوى؟ ولا كيف يا عمري؟ كسر مجاديف انا والله ما يعتني فيه منبهر. لا يعني اقول الجوز الطعم والله كلنا الحمد لله الجوز متكامل يا صاحبي. هذا صاحب النار. الله يعيننا وياكم من النار. صاحب نكته يا شيخ. دائما انت يا اخي والناس مشكله. لا حيضيف صاحب النار.